ويكسبريس، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا البث المباشر الجديد من المحمديه. كارثة وقعات هاد العشية هذه بغاز كثير في المنطقة ديال لافالاز، وكما كتشوفوا هاد التصريته والان الانفجارات كبيره، انفجارات كثيرة بهذه المنطقة ديال لافالاز. كنتمناو وكنسالوا الله السلامة والعافيه، وكنتمناو من الناس ديال الوقاية المدنية انهم ما يوقع لهم والو، لانه هذا الشيء خطير وهذا الشيء خايب اللي كنشوفوا امامنا. كنتمناو من الوقاية الجهوية انها ترسل دعم للوقايه المدنية ديال المحمديه، لانه هذا الشيء كثير وهذا الشيء ماشي ديال اللعب. ولا كانوا طائرات حتى هما يخدموا اليوم، لانه صراحة هذا الشيء ما كيبشرش بالخير، هذا الشيء ما كيبشرش بالخير. كما كتشوفوا الناس اللي غاديين لافالاز، الناس اللي جايين القصبه، الناس اللي جايين يبقاو بعاد. كما كتسمعوا الانفجارات قويه، ما تقربوش جهة المكان الخطر. الناس اللي في لافالاز يبعدوا من لافالاز، حنا راه بعاد على المكان ديال الخطر. كنتمناو من جميع الناس ما يجيوش، لانه الوقاية المحمدية المحمديه، الوقاية المدنية تسارع الزمن. كنتمناو من الوقاية ديال لاسامير انها تجي دير الدعم ديالها، لانه كتعرف الخطورة ديال الحرائق، لانه هاد الحرائق كيسبوا في عالة، كيسبوا في خطر. كنتمناو انه ما يكونش شي كارثه، ما تكونش شي حاجة اللي هي خايبه. كنتمناو انه هادشي ما يفوتش الحد ديالو. كنتمناو انه الوقاية المدنية انها تستعن برجال الوقاية المدنية ديال الجهة ديال الدار البيضاء، يرسلوا الوقاية المدنية ديالهم، لانه هادشي خطير وكارثه. كنتمناو السلامة والعافيه، لانه هادشي الغاز، والغاز كنعرفوا الخطورة ديالو. حتى الناس اللي ساكنين هنا قال لك مده وما كيشموا رائحة الغاز، كيشموا فيها وعياهم يديروا réclamation، ولكن ما حتى واحد ما خدا بيديهم. الان كنشوفوا الكارثه، كنشوفوا الكارثة اللي هي كارثة عظمى امامنا. كنتمناو السلامه، ما توقع والو، لانه هذا المكان قريب لمجموعة ديال الاماكن البتروليه، حتى ال port، جميع الشاحنات ديال الغاز وديال les pétroles كلهم خرجوهم وخرجوهم على مدينة المحمديه. الناس اللي جايين المحمدية ما يجيوش، الناس يقربوا المكان ديال العافية ما يقربوش ليها. كنتمناو انه هادشي يوقف على حدو وتدخل.